تورتة عيد ميلاد ولد وبنت، كل سنة وهم طيبين عمر وأمينة، يا رب سنة سعيدة عليكم يا رب. التورتة دي أنا عملتها يوم الحد اللي فات، بس كنت تعبان ومش قادر أعملها، وكنت مهبط كده ونفسيا مش في مود شغل خالص، لحد ما جالي رسالة على الواتس من حد أكيد هيعرف نفسه هو مين، خلتني اتحولت بالمعنى الحرفي. طاقة معرفش جت منين، وكنت بشتغل وأنا مبسوط جدا، وكان ميعاد التسليم يوم الاثنين، خلصتها بدري وسلمتها يوم الحد بالليل. والسر فين؟ السر في رسالة الواتس اللي جاتلي أول اليوم. البني آدم مننا محتاج حد يقوله كلام حلو طول ما هو عايش، محتاج حد يقوله ايه الحلاوة دي، كمل، برافو، الله عليك، بحبك. أي كلمة حلوة تخلينا نعرف نكمل في الدنيا دي. أي كلمة حلوة بنسمعها مهما كانت صغيرة بتدينا طاقة بتخلينا نعرف نحب الدنيا ونتبسط ونكمل ونفرح. فدايما بنحتاج ناس يشوفوا الحتة الحلوة اللي فينا، يشوفوا قلوبنا كويسة، يشوفونا احنا كويسين، يقدرونا. وعلى فكرة الواحد مهما كبر في العمر محتاج ان شاء الله واحد بس في حياته يقوله دايما كلام حلو، علشان بيفرق جدا، بيفرق في كل حاجة. وبيتهيألي مش خسارة فينا اي كلام حلو. ما تبخلوش على حد بكلمة حلوة تقدر تقولها تغير حياتك.